عاد كنت مع هذاك السيد. ها دخلتي مشي نفاكا. اي بدي راني عيانه toute la nuit ما رقدتش مسيو، هذاك يربب عليا والله غير قلقني، اقسم بالله غير قلقني ربي واحد غير شفتو برك كبير. اسمح، انا نحب واحد اللي يطيح، كيفاه تطيحوا انتم في الشاويه؟ كيفاه تطيحوا؟ ايه طيحت له، من بعد طيحت له، قلت له انت ماشي راجل رخيص. على بالي على بالي، قول لي كيفاه قلت له. قلت له انت رخيص ماشي راجل، لا حيا لا دين، قلت له ريحه الرجله ما فيكش. قلق. عليكم normal، نقولوا لها normal، راك راجل. قلقني والله غير قلقني بزاف، trop شغل زكاره هكا. لا لا، على بالي بلي تقول له كلام هذا فيش مدح، كيفاه تقول له؟ ايوا ما نقدرش نقول لك، عاد نقادرك. لا لا لا. المرة الجاية كي جيت داخله دركا قلت له شوف المرة الجاية تكون contrôlé نفوت انايا بعدني، قلت له ما تجيش كاع تجيب ساحتي. المرة الجاية لو كان يجيبني نطيش له وحداني كموك direct. OK. Direct والله نكرهو هذاك، نكرهو ماشي راجل. لا لا معليش برك ما يزيدش. ان شاء الله ما يزيدش كاع يجيب ساحتي، ما خاطش انا ما نتعاشرش على حقي، نولي كي الكلبة نولي نخسر. لازم تعاشر الناس ان شاء الله تزوجي هنا في تيزي تدي واحد قبايلي. لا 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 لا، انا ما نحبش الزواج، ما نكذبش عليك. لا تريها هكذا. اه انا ما نحبش الزواج. كيف تريها هكذا؟ اه ولا لا، انا دارنا وخرجت لهم طيبة. كي يطلع لك الراس كيف ديري؟ كي يطلع لي زبل الراس مبرد. لا لا لا، يعطيك الصحة. والله ما نحبش نربط روحي براجل انايا مدى الحياة. ماذا ديري؟ ما دير خويا طبيعي واحد يكون libre، كي يحب يحوس يحوس، كي يحب ينيك ينيك، كي يحب. Voilà، vive la liberté. والله غير vive la liberté. والله la liberté totale، ما كاينش كاع كيفها. يديك للدار خلاص. والله هو يروح يدير شغالات وانا يغلق عليا بالباب. لا. والله. بالك برك يشدك في خنشلة. انا مانيش من خنشلة مسيو. Oui. انا من ام بواقي والجبل الجب. كيف كيف. Non non، العباد ماشي كيف كيف، بالك البلاصة. على بالي ماشي كيف كيف، حنا كنا من البواقي هذيك عين كرشة وعين فكرون. اه. تبع ام البواقي non. اه تعرف مليحة. هكا هذيك الشرق البواقي تبسة بير العاتر عنابة. Mais ام بواقي خير من خنشلة وباتنا. C'est vrai, bien sûr, oui، ها خير. اه. كاين القلميات في blondes aux yeux verts. القلميات شابات صح، شابات القلميات، mais العقلية شغل ستوت. هذه هي وهذا هو. عيون. كبيرة. سمنتك. كيفاه؟ سمنتك. ما فهمتكش. قلت لي عندك l'arrière كبيرة، قلت لك سمنتك. ما فهمتش كيف الكلمة هذه. سمنت زعما وليت سمينة رفدت البوا. اه. رفدت ياك؟ لا لا، انت ما يبانش هذيك عندك la taille. اه parce que طويلة. ايه في رمضان هذا كنت ناكل ونرقد زعما ما ندير والو. C'est pour ça. C'est pour ça رفدت شوية البوا، دوك نولي ندير sport نشيان شوية. اه كي دير sport normal كما. اه ولا لا، نشيان شوية. D'accord، كي نولي من الولاية نعيط لك هبطي. D'accord monsieur، صحيت و merci beaucoup، ربي يحفظك. الله يسلمك. صح. Ça va؟ غدوة صباح و parce que أنا الصباح ما نريحش. علاه؟ Genre لا لا ماشي نخدم، عندي صوالح راني نفري فيهم، واحد les papiers راني نوجد فيهم parce que راح ندير formation permis، تما عندي تما نفرم الصباح. والله الصباح انا نسكن. الصباح بعد صاحبتي. ايه جات هي. ايه قلت لها قولوا بلي على صاحبتي، قولوا عليا بلي عندي formation et tout. وقتاش تجي؟ غدوه العشية. يا parce que ما على باليش وقتاش la visite تاع. خلاص نشوفك après demain. Après. Oui, numéro mais بيناتنا. زعما numéro تاعك ما عند حتى واحد، حتى بيناتنا بيناتنا لما راح نقول روح نلقى واحد نقول له عندي ال numéro تاع دو ما تصلح. كاين الناس اللي Non, jamais. لا لا، t'inquiète. لا. Ça va. نعاون. صحيت، ياك دوكا ندخلوا نخرج normal. ما تقولوا من بعد ما نكريهاش. اه لا، ما نقولهمش، لا صح.